شهر رمضان سبحان الذي الله، ما شاء الله، أنزل فيه القرآن سبحان الله، هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد سبحان منكم الله. الشهر اللهم فليصم زدها زد. ومن كان مريضا أو على سفر اللهم زدها فعدة زد. من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. سبحانك اللهم